تناهى العشق فيكم واشتياقي فاعدني باللقاء يا حبيبي ببابك سيدي كان التلاقي فهل لي عودة بين الغيوب تناهى العشق فيكم واشتياقي فاعدني باللقاء يا حبيبي ببابك سيدي كان التلاقي فهل لي عودة بين الغيوب وهل لي زورة قبل المنايا وهل لي دعوة هل من نصيبي بمدح جمالكم زين السجايا حظينا بالأزاهر والطيوب وبتنا في هوى خير البرايا فما أزكاه من ريح رطيب رسول الله يا كنز العطايا ويا روح المسافر في الدروب تناهى العشق فيكم واشتياقي فاعدني باللقاء يا حبيبي ببابك سيدي كان التلاقي فهل لي عودة بين الغيوب ملكتم روحنا وحشى الحنايا فما بغيتم رمق القريب وحب